أخرج الإمام الترمذي في شمائل المحمدية صلى الله عليه وسلم الباب الأول باب خلق النبي صلى الله عليه وسلم. خلق بفتح الخاء بمعنى الصورة والشكل، يذكر فيه أحاديث التي فيه صفات الظاهرية من صفات النبي صلى الله عليه وسلم. فالحديث الأول حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمهق ولا بالآدم ولا بالجعد القطط ولا بالصبت، بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة، فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين، فتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة، وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. ففي هذا الحديث أنس بن مالك رضي الله عنه ذكر الصفة الأولى من صفات النبي صلى الله عليه وسلم، الصفات الخلقية، قامة النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كان معتدل القامة، كان الرسول صلى الله عليه وسلم أحسن الناس قدا، لم يكن بالطويل البائن ولم يكن بالقصير. الطويل البائن هو المفرط في الطول، فالرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن مفرط في الطول، زيادة في الطول، طويل البائن، إلا أنه كان مائلا إلى الطول، متوسطا ومائلا إلى الطول، ولكن لم يكن بالطويل البائن المبالغة في الطول، كما وقع في حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه، فقال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالطويل الممغط ولا بالقصير المتردد. الممغط بصيغة اسم الفاعل، يعني الزيادة، كذلك المفرط في الطول. المغط هو المد الممتد زائد في الطول، طويل البائن. فالرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن بالطويل الممغط ولا بالقصير المتردد. المتردد هو المتناهي في القصر، كأنه تردد بعض خلقه على بعض وانضم بعضه إلى بعض، يعني تداخلت أجزاؤه وتداخلت أعضاؤه بعضها في بعض. فكان الرسول صلى الله عليه وسلم متوسط القامة، مربوعا بمعنى متوسطا، كما وقع في الروايات الأخرى كان الرسول صلى الله عليه وسلم مربوعا، أو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة بمعنى متوسط القامة. إلا أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان أقرب إلى الطول، كما رواه البيهقي، أو في حديث هند بن أبي هالة، ففيه كان أطول من المربوع وأقصر من المشذب، أقصر من المشذب بصيغة اسم المفعول. الرسول صلى الله عليه وسلم المشذب هو الطويل البائن، فكان الرسول صلى الله عليه وسلم أقصر من الطويل البائن. وأما في المربوعات في المتوسطين، فالرسول صلى الله عليه وسلم كان أطول من المربوع، يعني مائلا إلى الطول. ولذلك هذا هو التوفيق بين هذه الروايات التي فيه يذكر بعض الرواة أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان مربوعا، وفي هذا الحديث يذكر هند بن أبي هالة أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان أطول من المربوع، وليس معناه يعني أنه لم يكن داخلا في المربوع في المتوسط، بل أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان داخل في المربوع في معتدل القامة والمتوسط، إلا أنه كان أقرب إلى الطول ومائلا إلى الطول. وقال بعض العلماء أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان مربوعا وكان أطول منه، فكان مربوعا باعتبار بادئ النظر، في بادئ النظر، وأطول منه عند إمعان النظر. فهذا ما قال في قامة النبي. الصفة الثانية التي ذكرها أنس بن مالك رضي الله عنه في هذا الحديث المتعلقة بلون النبي صلى الله عليه وسلم،
وكما أن الرسول صلى الله عليه وسلم أحسن الناس قدا، فكان الرسول صلى الله عليه وسلم أحسن الناس لونا، وكان لون النبي صلى الله عليه وسلم من أحسن الألوان. يقول أنس بن مالك رضي الله عنه: الرسول صلى الله عليه وسلم قال: ولا بالأبيض الأمهق ولا بالآدم. وذكر أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن أبيض أمهق بمعنى شديد البياض الخالي عن الحمرة، البياض الذي لا تخالطه الحمرة مثل الجس، وهذا اللون هو لون مذموم، فمثل ما يكون لون من به مرض البرص. الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن أبيض شديد البياض، فالنفي هو نفي الشدة، شدة البياض، أما نفس البياض فقد ثبت كما سيأتي. وقال: لا بالآدم، والآدم هو شديد السمرة، أيضا فيه نفي الشدة، أما نفس السمرة فقد ثبت. والرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن شديد البياض ولم يكن شديد السمرة، بل كان أزهر اللون وأبيض مليح الوجه. الرسول صلى الله عليه وسلم كان بياضه مشرب بحمرة، بياض مخلوط بالحمرة. والصفة الثالثة ما ذكرها أنس بن مالك رضي الله عنه في هذا الحديث المتعلق بشعر النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: ولا بالجعد القطة ولا بالصابت. الجعد القطة الشعر فيه الجعودة، التعقد والتكسر، فأما جعد القطط يعني شدة الجعودة مثل شعر الحبش، يكون فيه تعقد ونتوء شديد الجعودة، ولم يكن شعر النبي صلى الله عليه وسلم شديد الجعودة. ولا بالصبت، والصبت هو ضد الجعودة، الشعر المسترسل لا جعودة فيه أصلا، ولا تعقد ولا نتوء فيه أصلا، ولم يكن شعر النبي صلى الله عليه وسلم بالصبت، بل كان شعر النبي صلى الله عليه وسلم معتدلا متوسطا بين الجعودة والصبوت. ثم قال أنس بن مالك رضي الله عنه: بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة، فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين، فتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة، وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء، يعني أن الله سبحانه وتعالى بعث النبي صلى الله عليه وسلم على رأس 40 سنة، نزل عليه الوحي، أول وحي نزل على النبي صلى الله عليه وسلم وهو ابن 40 سنة، فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين. لكن هذا الحديث يخالف الأحاديث الأخرى، والذي هو الراجح عند الجمهور من العلماء هو أن النبي صلى الله عليه وسلم أقام بمكة بعد النبوة، بعد نزول الوحي، وقبل الهجرة إلى المدينة 13 سنة، وفي هذه الحديث 10 سنين، وهذا يخالف الروايات الأخرى. أجاب العلماء عن هذا الإشكال الجواب الأول أن هذا الحديث مرجوح، والأحاديث الروايات الأخرى التي فيها ذكر 13 سنة إقامة النبي صلى الله عليه وسلم بعد النبوة وقبل الهجرة بمكة، وقالوا هذا القول هو الراجح وهذه الأحاديث هي الراجحة. والثاني أول هذا الحديث ذكروا التأويل في هذا الحديث، وقالوا أن الراوي اقتصر على العقد
وترك الكسر كما يفعلون الناس أو العرب يذكرون العشرات فقط، فذكر 10 سنين، وأما الكسر والزائد على العشرات فأسقطه. ونفس هذا الجواب هو سيكون في عمر النبي صلى الله عليه وسلم، فكما في هذا الحديث بيان عمر النبي صلى الله عليه وسلم 60 سنة، فتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة. والقول الراجح عند الجمهور أو القول المشهور أو ما وقع في الروايات الأخرى 63 سنة. ونفس الجواب نفس التأويل فيه، يعني أن الراوي هو اقتصر على العقد وترك الكسر، ذكر العشرات وترك الكسر. وفعل في إقامة النبي صلى الله عليه وسلم بمكة أيضا ذكر العقد وترك الكسر، وكذلك في تمام عمر النبي صلى الله عليه وسلم كذلك فيه اقتصر على العقد على العشرات 60 سنة وترك الكسر. وبعض العلماء ذكروا جوابا ثالثا وقالوا أن الراوي هو ذكر إقامة النبي صلى الله عليه وسلم بمكة بعد الرسالة، وذكروا الفرق بين النبوة والرسالة، فقالوا أول ما نزل على النبي صلى الله عليه وسلم الوحي فصار نبيا، ثم بعد زمن فترة الوحي بعد 3 سنوات لما كلف النبي صلى الله عليه وسلم بالتبليغ وأمر بالتبليغ الناس إلى دين الإسلام فصار رسولا. فالراوي هو ذكر 10 سنين يعني بعد الرسالة، وكان النبي صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أما أن الرسول صلى الله عليه وسلم قبل الرسالة وكان نبيا أول ما بدأ نزل عليه الوحي فأقام بمكة 13 سنة. لكن في هذا الجواب فيه نظر كما ذكره المناوي رحمه الله، وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء، يعني بل أقل من 20. وروى ابن سعد بإسناد صحيح عن ثابت عن أنس رضي الله عنه ما كان في رأسه ولحيته إلا 17 أو 18. وهذا اختلاف الروايات في عدد شعر النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان فيه بياض محمول على اختلاف الزمان، اختلاف الروايات فيه باختلاف الأزمان، ففي وقت كان 17 وفي وقت آخر كان 18. وكان شيب النبي صلى الله عليه وسلم كأنه خيوط الفضة يتلألأ بين سواد الشعر، فإذا مصه بصفرة رسول صلى الله عليه وسلم يمصه صفرة على شيبه، وكان كثيرا ما يفعل ذلك، صار كأنه خيوط الذهب.